كتبريباري، كتقرا، كتوجد، ولكن مازال تعرف. انت عارف بلي خصك تشد الباك، ولكن اللي ما عارفش هو شنو غدير مورا الباك. انا فاهمك مزيان، والمشكل في المنهج التعليمي اللي تصاوب شحال هادي ومازال خدامين به دابا. شد الباك باش تلقى خدمه، كتبقى تدور في نفس الدوامه، ولكن نساو باللي دابا جيل اخر ووقت اخرى كيقلب على مستقبل واحد اخر ومتطور. انا هنا جيت باش نقول لك واحد السر اللي ما عطاوهلكش في النظام التعليمي. عندنا جوج ديال الفئات. الفئه الاولى مازال الطريق ما واضحه لهمش وما عارفين شنو باغيين يديروا، وانا عارف ان هذه القضيه صعيبه. الفئه الثانيه هي اللي نبغيك انت تكون منها، تعلمات وبحثات وطورت المهارات ديالها وولات خدامه مع شركات من اي بلاصه في العالم وغير من بلاصتها، وممكن حتى انها دير مشاريع ديالها. وفي جميع الحالات الفئه الثانيه كيبقى عندك الاختيار، سواء تخدم مع شركات عالميه ولا دير المشروع ديالك. في جميع الحالات انت اللي رابح. وباش تفهمني اكثر، التقارير الاقتصاديه العالميه تيقولوا باللي 85 مليون وظيفه غادي تختفي بحلول 2030، ولكن غادي تبان 91 مليون وظيفه جديده متعلقه بالذكاء الاصطناعي وبالبرمجه. ودابا انت عندك الاختيار، تعتمد فقط على المنهج التعليمي التقليدي ولا تخدم على المستقبل ديالك، مستقبل اللي تكون فيه راضي على راسك وناجح فيه. باش تدوز الخطوه الاولى باش تبدا في التطبيق، تواصل معنا ولا دير كومونتير بكلمه مستقبل وغادي نصيفطوا لك جميع التفاصيل. وتحياتي لك باطل.